السلام عليكم ورحمة الله. وصفة اليوم إن شاء الله سهلة جدا. عصير الكاكي كما كتعرفوا راه موجود دابا. المقادير كالتالي: حبة ديال الكاكي تكون طيبة مزيان، حبة ديال الحامض، وجوج حبات ديال الجزر اللي غادي نقشروهم ونقطعوهم دوائر ونسلقوهم في الماء، تقريبا كاس كبير. بالنسبة للحامض فأنا غادي نقشرو، عفوا غادي نقطعو ونزول البذور فقط ونخليه بالقشرة ديالو. من بعد غادي نطحنوا في لتر ديال الماء ونصفيه، العصير اللي غادي نصفيه هو اللي غادي نطحنوا به ان شاء الله الجزر والكاكي. فهو كيجي رائع. كما كتشوفوا انا طحنته بالقشره ديالو وصفيته، والعصير اللي استخرجت هو اللي طحنت به الجزر والكاكي، وكما كتشوفوا عطانا عصير كميه وفيره ولذيذ بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه، وشكرا لكم على المتابعه.